إليك إله الخلق أرفع رغبتي، وإن كنت يا ذا المن والجود مجرما، ولما قسى قلبي وضاقت مذاهبي جعلت الرجا مني لعفوك سلما. هذه الحلقة برعاية راعينا الدائم بيتزا هات جدة، اللي بيقدم لنا مسابقة الفائز فيها بياخذ 1000 ريال، راح ننوه عليها في اكاونت الانستغرام اللي موجود هنا. وبالتحديد هذه الحلقة هي إهداء إلى خالتي ثريا أبو جزائر اللي قامت بتربيتي واقترانها مع حلقة الشافعي، لأنها كان الله يحفظها دائما تنصحني باستخدام أبيات الشافعي، وده أثر في تكوين شخصيتي، فشكرا خالة. هو محمد بن إدريس بن العباس بن عثمان بن شافع بن السائب بن عبيد الله بن هاشم بن عبد المطلب بن عبد مناف القرشي، يعني يلتقي نسبه بنسب الرسول صلى الله عليه وسلم في عبد مناف. اختلفوا في مكان ولادته، في ناس تقول في غزة، وناس يقولوا في عسقلان، وناس يقولوا انه غزة هي اصلا عسقلان، وفي ناس يقولوا في اليمن، لكن الاغلب اتفق انه ولد في غزة سنة 150 للهجرة. وبالمناسبة في هذيك الفترة كان اغلبية اهل غزة هم من اليمن. كانت نشأته نشأة قاسية جدا، ابوه مات وهو صغير وامه قامت برعايته، وكانوا فقراء جدا، وكانوا عايشين في وسط القبائل اليمنية. وتقول امه على كلام الشافعي لما قالت له الحق باهلك فتكون مثل امه، فإني أخاف أن تغلب على نسبك، فجهزتني إلى مكة فقدمتها وأنا يومئذ ابن 10 سنين أو شبيه ذلك، فصرت إلى نسيب لي وجعلت أطلب العلم. فكانت تكوينة الإمام الشافعي أنه هو عاش عيشة اليتامى والفقراء بالإضافة إلى نسب رفيع، خلت من شخصيته تكون شخصية رفيعة وعنده تكفيه أبسط الأشياء، وكان صاحب همة وهدف محدد وهو طلب العلم. حفظ القرآن الكريم وعمره 7 سنين، وحفظ الموطأ لابن مالك وعمره 10 سنين. وكان من شدة الفقر ما كان في شيء يكتب عليه، فاكتسب مهارة الحفظ السريع، يعني هو كان يحفظ بسرعة عشان ما كان عنده شيء يكتب عليها، يعني اللي ما عاش حياة قاسية والله صراحة فاته كثير. ولما كان يلاقي فرصة انه يكتب على اي شيء قابل للكتابة عليه كان يستخدمه، فكان يقول كنت التقط الخزف وكرب النخل واكتاف الجمال فاكتب فيها الحديث. طبعا الامام الشافعي كان اول شيء يبغى يكون محترف فيه هو اللغة العربية، وطبعا مع انتشار الإسلام صار في تداخل في اللغات، فتلاقي فيه مصطلحات أعجمية تتخلل الكلام العربي اللي هي نوع من أنواع اللهجة، زي مثلا نحن اليوم قاعدين نتكلم ب50 ألف لهجة، صحيح في العرب نفهم بعض لكن لهجات. فيقول الإمام الشافعي خرجت عن مكة فلزمت هذيلا في البادية أتعلم كلامها وآخذ طبعها، وكانت أفصح العرب، فبقيت فيهم 17 سنة أرحل برحيلهم وأنزل بنزولهم. مارس اللغة العربية حتى تفوق على هذيل نفسهم، يعني حتى الأصمعي بنفسه قال صححت أشعار هذيل على فتى من قريش يقال له محمد بن إدريس. المهم رجع إلى مكة وطلب من والي مكة أنه يكتب رسالة إلى والي المدينة أنه يكلم ويقنع الإمام مالك أنه يلحق الشافعي بالحلقة حقته. والإمام مالك معروف هو ليش الرسالة دي والقصة دي جات أصلا؟ لأنه الإمام مالك كان من أعظم العلماء في ذاك الوقت، حتى لدرجة أنه الناس اللي في مجالس العلم لو حب أنه هايط على صاحبه أو مثلا يشوف نفسه بحاجة كان يروح يجلس في حلقة الإمام مالك، فيقول للإمام مالك حدثنا يا مالك. الشخص هذا ليه بيقول له حدثنا يا مالك؟ عشان لما مالك يحدثه بحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم الرجال هذا يروح يجوب الأرض في كل مكان ويقول حدثني مالك على أساس أنه أنا قابلته. فهذا نوع من أنواع القوة الاجتماعية. والإمام مالك عشان اللقطة دي لا تصير معاه كثير كانت جلسته هيبة، أنت أصلا في هيبة في المجلس حقه، ما تستطيع أنك أنت تقول أي كلمة أو تسأل أي سؤال. وقد صارت له قصة إن شاء الله يوم من الأيام راح نشرح أكثر عن الإمام مالك، فبس اللي نفهم منه أن الدخول عند الإمام مالك كان شيء صعب جدا. المهم خرج الإمام الشافعي من مكة واتجه إلى المدينة وأعطى الرسالة إلى والي المدينة. لما قريها قال له يا فتى أن أمشي من جوف المدينة إلى جوف مكة حافيا راجلا أهون علي من المشي إلى باب ابن مالك، لأنه ابن مالك زي ما قلنا له هيبة وما يجامل أحد وكان دائما يلسع. المهم الشافعي أقنع والي المدينة وبالفعل اقتنع وقابلوا الإمام مالك، أخذ الكتاب من يدهم قرأوا ورماه ورجع قال لهم سبحان الله أو صاروا علم رسول الله يؤخذ بالوسائل. فرد الإمام الشافعي قال له أصلحك الله إني رجل مطلبي. فهنا أذله الإمام مالك ولقط في الشاب قوة الفراسة والكاريزما اللي عنده، ولما صار يحضر مجلس الإمام مالك شاف فيه نباهة وذكاء وسرعة الحفظ كانت عالية جدا وكيفية استيعابه للأمور. والإمام الشافعي لما التقى بالإمام مالك بدأ يهتم أكثر ويميل إلى الفقه.
ووصل لمرتبة في العلم انه صار يجلس ويحاور الامام مالك في فتاويه، وجلس مع الامام مالك الى ان توفى الامام مالك سنة 179 للهجرة. اتجه بعد كذا الى مكة وبدأ يلقي فيها الدروس. مين كان احد طلابه؟ الامام احمد بن حنبل. بعد ما مات الامام مالك رجع الى مكة، وهناك التقى بوالي اليمن وبالتحديد والي نجران، فاخذوا معاه لهناك وخلاه يمسك القضاء، وفعلا مسك القضاء. بس الوالي هذا طلع ظالم وما قدر يستحمل نصائح الشافعي له. المهم يقوم الوالي هذا ويوشي بالشافعي عند الخليفة آنذاك وهو هارون الرشيد، ويقول له هذا من الناس اللي محسوب على العلويين اللي جالسين يطالبوا في الحكم. فرسل هذا الوالي لهارون الرشيد وقال له إني أخاف أن يخرجوا وأن ها هنا رجلا من ولد شافع المطلبي لا أمر لي معه ولا نهي، وقال عنه كمان يعمل بلسانه ما لا يقدر عليه المقاتل بسيفه. المهم أخذوه للخليفة بالظن طبعا، ولكن قوة حجة الإمام الشافعي لهارون الرشيد قضت المسألة والحقيقة ظهرت. وجلس في العراق وتعلم فقه العراقيين، لأنه كان هناك فقط نوعين من الفقه، فقه أهل المدينة وفقه أهل العراق، فقه الرأي وفقه الحديث. باختصار شديد، فقه أهل الحديث فقه مبني على الكتاب والأحاديث النبوية، أما فقه أهل الرأي فهو يعني اسمه منه فيه، اللي هو مع الآراء، اللي هو في البداية يأخذ الكتاب ثم الحديث ثم الاجتهاد وعملية القياس. وبكذا يكون الإمام الشافعي تعلم من المدرسة المدينية والمدرسة العراقية. وجلس بعد كذا الإمام الشافعي في مكة لمدة 9 سنين، يجالس مفتي مكة واسمه مسلم بن خالد الزنجي، فأخذ عنه العلم إلى أن أذن للشافعي بالفتوى. وبعدها يعني الشافعي بدأ يفتي، وثم بعد ذلك اتجه مرة ثانية للعراق سنة 195 للهجرة. كان له طريقة مميزة في التحليل وفي عملية التفقيه ما سبق فيها أحد قط، وألف كتابه الشهير الرسالة. كان ظاهرة ومحط أنظار الجميع، كانت المناظرة معاه ممتعة لأنه ما كان يدور فيها فوز يعني من وراء المناظرة، وإنما يدخل بنية أنه ممكن يسمع رأي غير رأيه، وكانت دائما نيته أنه اللي قدامه يكسبه بالحجة، لأنه لو اللي قدامه كسبه بالحجة معناته في زاوية الإمام الشافعي ما طالع فيها. طبعا خروجه الأخير من مكة إلى بغداد بيكون فيه الشافعي زي ما قلنا درس كل شيء في الفقه، أخذها من عدد كبير من المذاهب والمدارس والأفكار حتى اللي فيها نزاعات متفرقة. وكانت منهجية الشافعي كونه ضليع في اللغة العربية هو إنه يستنبط الأحكام الفقهية أولا من الكتاب ثم من السنة ثم الاجتهاد والقياس، بمعنى أن الإمام الشافعي ما كان محسوب على أي مدرسة أو ناشئ على مدرسة معينة، هو بدأ باللغة العربية وكان يعتبر شاعر، ثم بعد ذلك تبحر في العلوم الفقهية بطريقة محايدة، وعشان كذا يعتبر أنه الشخص الذي تكلم في الفقه بمنهجية واضحة. فهو من وضع أصول الفقه، يعني حط لها حدود وقواعد معينة، خلى عملية المناظرات بين المدارس أكثر كفاءة. وقالوا عنه إن نسبة الشافعي إلى علم الأصول كنسبة أرسطو في علم المنطق. وكتابه الرسالة اللي بيتكلم فيها عن أصول الفقه اللي كتبه في بغداد رجع بعد كده كمله في مصر وأعاد تصنيفه إلى أصول الفقه الحديث. وعدد مؤلفات الشافعي طبعا ما حد يعني ما في رقم دقيق، في ناس قالت من 140 وفي ناس قالت إلى 6، يعني 6 بس. وأنا مع المدرسة اللي هي الكتب القليلة، لأنه تعرف من شخصية الشافعي أنه قل ما يتكلم، وإذا تكلم نطق. من علومه اللي تعلمها الفراسة والأنساب. الفراسة يعني علم الناس وطبايعهم، ويسموا هذا العلم بالفيزيوجونومي بالإغريقية، وبالإنجليزي يعني شارلوك هولمز اللي احنا نعرفه. قال عنه الإمام المزني: كنت مع الشافعي في الجامع إذ دخل رجل يدور على النيام الذين ينامون في المسجد. الشافعي طالع فيه، بعدين قال للربيع اللي معه، قال له: قم فقل له أذهب لك عبد أسود مصاب بإحدى عينيه؟ قال الربيع: فقمت إليه فقلت له، فقال: نعم. الرجال قال: ايوه تمام. فقلت: تعال. فجاء إلى الشافعي، فجاء الرجال عصب، قال له: أين عبدي؟ فقال له الشافعي: تجده في الحبس. فراح الرجال وفعلا لقوه في الحبس. فقال المزني: فقلت للشافعي: أخبرنا فقد حيرتنا. قال له: نعم، رأيت رجلا يدخل من باب المسجد يدور بين النيام، فقلت: يطلب هاربا، هذه واحدة. ورأيته يجيء السود دون البيض، هذه الثانية. فقلت: هرب له عبد أسود، هذه الثالثة. ورأيته يجيء ليرى العين اليسرى، فقلت: مصاب بإحدى عينيه. قلنا: فما يدريك إنه في الحبس؟ كلها ضبطت. طب الحبس كيف عرفتها؟ قال: هذا هو الغالب. يعني هنا نجي في حتة الاستنتاج. فقال: إنهم على القوم اللي بيهربوا دائما من الناس اللي بيشتغلوا عندهم، إنهم إذا جاعوا سرقوا وإذا شبعوا أفسدوا. فتأولت أنه قد فعل شيئا في ذلك، مدام إنه هارب يبحث عن شيء فقد سرق، وإنه حاليا يكون في السجن. هذه قصة.
احد القصص الثانية انه مرة قنص واحد كان يقول عنه يعني في نفسه انه هذا شكله رجل مشتمام وبخيل، فحب يتأكد اذا كانت فراسته صح. شافه الين دخل بيته وراح دق عليه الباب وقال له انا مسافر تضيفني عندك؟ قال له حياك. دخل وجلس معاه وظبط واكل وكل شيء. ثاني يوم الامام وهو ماشي عرف بنفسه وقال خلاص هنا الامام قال يعني الحمد لله في الاخير انا طلعت خطأ وكنت حاخذه كده بالظن. فقال له لقد أكرمتني، فإذا جئت المدينة اسأل عن محمد بن إدريس الشافعي. فطالع فيه الرجال قال له أمولى أنا عند أبيك؟ قال له إيش؟ قال له تحسبني يعني أنا أشتغل عند الوالد اللي أنا سويت لك هو ببلاش؟ قال له شفت الحليب اللي شربته هذا بدرهمين والعطر اللي أخذته 3. المهم طلعت الحسبة في الأخير 10 دراهم. قام انبسط الإمام الشافعي وقام قال له دي 3 زيادة، المهم إن أنا طلعت صح. طبعا كل الناجحين لهم أعداء، وكل العلماء في ذاك الوقت كانوا يغاروا من الشافعي، فحبوا إنهم يسووا له المكائد، يعني اللي هو يرموه بكلمة ولا في المناظرات ما يكونوا كويسين معه. فمرة في مجلس عند هارون الرشيد اجتمعوا كل العلماء وبدأوا يحشروا بأسئلة يعطوها للشافعي. الشافعي ذكي قلنا في أصول الفقه وفي الاستنباط، فهم يدوا له قضية، والقضية دي خلاص تمت، يقولوا فلان أخذ كذا وفلان أخذ كذا وفلان أخذ كذا ووجب على هذا كذا ووجب على هذا كذا. فهمت فايش القضية؟ يعني هم يعطوا له المخرجات، هو لازم يعطيهم المعطيات. تمام؟ فتبدأ الأسئلة كالتالي. السؤال الأول: ما قولك في رجل ذبح شاة في منزله ثم خرج لحاجة وعاد فقال لأهله كلوا أنتم الشاة فقد حرمت علي، فقال أهله ونحن حرمت علينا كذلك. جلس الشافعي يفكر، لقى الجواب وقال إن هذا الرجل كان مشركا فذبح الشاة على اسم الأنصاب وخرج من منزله لبعض المهمات، فهداه الله تعالى إلى الإسلام وأسلم فحرمت عليه الشاة، وعندما علم أهله بإسلامه أسلموا هم أيضا فحرمت عليهم الشاة كذلك. السؤال الثاني: ما قولك في رجل هرب له غلام فقال هو حر إن أكلت طعاما حتى أجده، فكيف المخرج له؟ يعني هو قال لو أنا حطيت أكل في فمي اللي هرب ده صار حر، فإيش يسوي عشان يخرج له من مخرج؟ فقام قال يهب الغلام لبعض أولاده ثم يأكل ثم بعد ذلك يسترد ما وهب. السؤال الثالث: أخذ رجل قدح من الماء ليشرب فشرب نصفه حلالا وحرم عليه بقية ما في القدح. صعبة دي. فقال الشافعي إن الرجل شرب نصف القدح ورعف، يعني نزل من خشم دم، والرعفة دي نزلت في الماء الباقي من القدح فاختلط الدم بالماء فصار محرما عليه. السؤال الرابع: زنى 5 نفر بامرأة، 5 أشخاص زنوا بامرأة، فوجب على أولهم القتل وثانيهم الرجم وثالثهم الحد ورابعهم نصف الحد وخامسهم لا شيء. إيش الجواب؟ فرد الشافعي وقال استحل الأول الزنا فصار مرتدا فوجب عليه القتل، والثاني كان محصنا يعني متزوج، والثالث كان غير محصن يعني سنجل، والرابع كان عبدا، والخامس كان مجنونا. السؤال التالي: رجل صلى ولما سلم عن يمينه طلقت زوجته، ولما سلم عن يساره بطلت صلاته، ولما طالع في السماء فوق وجب عليه دفع 1000 درهم. فقال الإمام الشافعي لما سلم الرجل عن يمينه شاف شخص تزوج مرأته في غيبته، يعني الرجال ده كان غايب وجاء واحد تزوج من زوجته، فلما سلم وشاف حضر الطلاق، يعني خلاص طلقت منه يعني على طول أول ما ظهر الزوج الأول. ولما نظر عن شماله شاف نجاسة في الثوب فبطلت صلاته، ولما نظر إلى السماء رأى الهلال وقد ظهر في السماء وكان عليه دين 1000 درهم يسدده في الوقت هذا. وهذا السؤال الأصعب، حاولوا بعدين تجيبوه بطريقة مختلفة، يعني تجيبوا الأحداث وتحاولوا تبرروها عشان بس تعرفوا كيف طريقة تفكير الإمام الشافعي. والسؤال هو: كان إمام يصلي في 4 نفر في مسجد فدخل عليهم رجل وصلى على يمين الإمام، فلما سلم الإمام عن يمينه رأى ذلك الرجل فوجب قتل الإمام وجلد ال4 المصلين، وكمان وجب هدم المسجد من أساسه. فيقول الشافعي إن الرجل القادم كانت له زوجة وسافر وتركها في بيت أخيه، وإن المسجد من الأساس أصلا كان بيتا للمقتول فجعله الإمام مسجد. الله، مع صعوبتها أنا عشان قدرت أحلها قمت يعني جبت القصة من أولها وبعدين بدأت أبنيها، إنه هذا الرجل ليش بالقتل؟ طب إيش علاقة البيت؟ طب إيش علاقة المصلين؟ ولقيت إنه طريقة مخرج الإمام الشافعي عبقرية. إلى هنا ما يستطيع هارون الرشيد إنه يكتم
وما يوري إعجابه بذكاء الشافعي وسرعة خاطره وجودة فهمه وحسن إدراكه. قام هارون الرشيد إيش قال للشافعي؟ لله در عبد مناف، فقد بينت فأحسنت، وفسرت فأبلغت، وعبرت فأفصحت. فرد الشافعي أطال الله عمر أمير المؤمنين، إني سائل هؤلاء العلماء مسألة، فإن أجابوا فالحمد لله، وإلا فأرجو أمير المؤمنين أن يكف عني شرهم. فقال الرشيد لك ذلك، وسلهم ما تريد يا شافعي. فقال الشافعي، شوف السؤال شوف السؤال، شوف الأسئلة. فقال الشافعي مات رجل عن 600 درهم، واحد مات كان عنده 600 درهم، فلم تنل أخته من هذه التركة إلا درهما واحدا، فكيف النظر في توزيع التركة؟ شيل. يقول لك فنظر العلماء بعضهم إلى بعض طويلا ولم يستطع أحدهم الإجابة على السؤال، وأخذ العرق يتصبب من جباههم، ولما طال بهم السكوت قال الخليفة قل لهم الجواب يا شافعي. خلاص وصلت، قل لهم الجواب. فرد الإمام الشافعي وقال مات هذا الرجل عن ابنتين وأم وزوجة و12 أخا وأخت واحدة، فأخذت البنتان الثلث وهو 400 درهم، وأخذت الأم السدس وهو 100 درهم، وأخذت الزوجة الثمن وهو 75 درهم، وأخذ 12 أخ 24 درهم، فبقي درهم واحد. دي الأسئلة يا علماء. يا عمي من قوته في الفقه يعني هو بحر في الفقه وهو بحر في اللغة. تخيلوا الاثنين دول يجتمعوا. لما جاء سؤال من أحد أعرابي يعني بدوي من جماعتنا، فالأعرابي سأل سؤال للشافعي عن طريق بيت وقال فيه رجل مات خلف رجلا ابن عمي ابن أخي عمي أبيه، فيرد عليه الشافعي ويقول له صار مال المتوفي كاملا باحتمال القول لا مرية فيه للذي خبرت عنه أنه ابن عمي ابن أخي عمي أبيه. شيلوا حقون اللغة. قال عنه أبو الخطيب البغدادي لو أن الشافعي ناظر هذا العمود الذي من حجارة بأنه خشب لغلب لاقتداره على المناظرة. وقال عنه الإمام أحمد بن حنبل لما ولده كان بيسأله إنه ليه دائما أنت بتدعي للشافعي، فقال له يا بني كان الشافعي كالشمس للدنيا وكالعافية للناس، فانظر هل لهذين من خلف أو منهما عوض، يعني هل في الاثنين دول في لهم أي أحد يخلفهم أو هل يعوضهم أي أحد. وأعظم شيء عند الشافعي من قوته في اللغة العربية، ووصل لموصل مو طبيعي لكل الناس اللي في اللغة العربية كانوا يشيدوا به والأصمعي زي ما ذكرنا، على قد لغته القوية جدا. والناس الشيء لما الواحد لما يكون متمكن في شيء لما نيجي يشرح للناس يعرفوا كيف تبسيط. أفهم المتنبي إنه شاعر جدا نابغة، وهو كان يعني في أنفة كذا اللي هو لغة عربية طاووس، هو برزقته وعرفته وشهرته أنه شاعر، فاستخدامه للمصطلحات يكون صعب. لكن الإمام الشافعي أي أحد مفهومه للغة العربية بسيط جدا يستطيع أنه هو يفهم الشافعي. فخلينا نروح شوية رحلة مع أدبيات الشافعي. فقال مرة عن الصديق الصدوق إيش قال؟ إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا فدعه ولا تكثر عليه التأسف، ففي الناس أبدال وفي الترك راحة وفي القلب صبر للحبيب ولو جفا، فما كل من تهواه يهواك قلبه ولا كل من صافيته لك قد صفى، إذ لم يكن صفو الوداد طبيعة فلا خير في ود يجيء تكلفا، ولا خير في خل يخون خليله ويلقاه من بعد المودة بالجفا، وينكر عيشا قد تقادم عهده ويظهر سرا كان بالأمس قد خفى، فسلام على الدنيا إذ لم يكن بها صديق صدوق صادق الوعد منصفة. وفي أحد الأبيات كان بيقول فيها الشافعي أعرض عن الجاهل السفيه فكل ما قال فهو فيه، ما ضر بحر الفرات يوما إن خاض بعض الكلاب فيه. ولو يوم حسيت إنه في أحد بيمن عليك لا سمح الله تحتاج تقول له دي الأبيات. رأيتك تكويني بمبسم منة كأنك سر من أسرار تكويني، فدعني من المن فلقمة من العيش تكفيني إلى يوم تكفيني. وقبل ما يموت قال قصيدة إليك إله الخلق أرفع رغبتي وإن كنت يا ذا المن والجود مجرما، ولما قسى قلبي وضاقت مذاهبي جعلت الرجا مني لعفوك سلما، تعاظمني ذنبي فلما قرنته بعفوك ربي كان عفوك أعظما، فما زلت ذا عفو عن الذنب لم تزل تجود وتعفو منة وتكرما، فلولاك لم يصمد لإبليس عابد
فكيف وقد أغوى صفيك آدم، فيا ليت شعري هل أصير لجنة أهنا أم للسعير فأندما. وأعظم أبيات الشافعي اللي دائما تقدر تأخذها كدستور في الحياة، يعني أحس كأنها وصايا لكل الناس اللي قرأوا للشافعي، كأنه هو يوصينا ويقول إيش هي فحوى الحياة، في قصيدة اللي قال فيها: دع الأيام تفعل ما تشاء وطب نفسا إذا حكم القضاء، ولا تجزع لحادثة الليالي فما لحوادث الدنيا بقاء، وكن رجلا على الأهوال جلدا وشيمتك السماحة والوفاء، وإن كثرت عيوبك في البرايا وسرك أن يكون لها غطاء، تستر بالسخاء فكل عيب يغطيه كما قيل السخاء، ولا تري للأعادي قط ذلا فإن شماتة الأعداء بلاء، ولا ترجو السماحة من بخيل فما في النار للظمآن ماء، ورزقك ليس ينقصه التأني وليس يزيد في الرزق العناء، ولا حزن يدوم ولا سرور ولا بؤوس عليك ولا رخاء، إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء، ومن نزلت بساحته المنايا فلا أرض تقيه ولا سماء، وأرض الله واسعة ولكن إذا نزل القضاء ضاق الفضاء، دع الأيام تغدر كل حين فما يغني عن الموت الدواء. هذه كانت نهاية قصتنا للإمام الشافعي. كل ما نقرأ أكثر في تاريخه كل ما نلاقيه إنه هو أعجوبة في علم الفقه وأعجوبة في علم اللغة العربية. وجينا لفقرة راعينا بيتزا هات جدة، نشوف مين هو الفائز للسؤال اللي جاوبوا عليه في أكاونت نايف بي دي. والسؤال هو: إيش اسم الممثلين اللي قاموا ببطولة شخصية حمزة في فيلم الرسالة من رائعة العقاد الله يرحمه؟ والفائز هو 1000 مبروك، 1000 ريال سعودي. لا تنسوا تروحوا لاكونت نايف بي دي عشان راعينا الدائم بيتزا هات جدة منزل لنا مسابقة على الاكونت جائزتها 1000 ريال سعودي. ولا تنسوا اذا عجبكم المحتوى اللي بنقدمه يا ريت تسوون لنا شير، لايك، وتفعلوا زر التنبيهات وتكتبوا لنا بالكومنت. نشوفكم على خير.